السلام عليكم الاخوان. دابا كما كتشوفوا كنتواجدوا في المتجر ديال صافوهار ولا شنو كيقولوا له، وجينا باش ندخلوا هنايا لسيدي بوخوس. هنايا كاينه واحد السيد، واحد ولي الله من اولياء الله الصالحين، باش ندخلوكم معنا تشوفوا. اجيو معنا وندخلوا من هاد الدخيله هذه هنايا، الطريقة هذه هنايا، ندخلوا في هذه الغابة هنايا. هذه هي الطريق ديال السيد، اجيو معنا. هانتوما هذا هو السيد ديال سيدي بخوت، كيقولوا له هذا سيدي بخوت. اجيو معنا. قال لك التراب ديالو والماء ديالو مزيانين. دابا غادي واحد السيد غادي يدي منه الماء والتراب، ربما غادي يحتاجهم. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو سيدي بخوس. اللي ما كيعرفوش سيدي بخوس كيتواجد الماتشار ديال صافوهار او الدار، المهم ما بين هاد جوج دواور هذا كيتواجد. هذا هو السيد سيدي بخوس، كالعمر اللمة ديالو في الميلود، في الميلود. هانتوما كما كتشوفوا ها الماتشار، هذا هو الماتشار. وتحية الناس ديال هذا الماتشار، ما عرفتش واش صافوهار ولا الدار. اجيو معنا. دابا غادي ندخلوكم معنا نوص السيد باش يهز السيد التراب منه، ما عرف لاش يحتاجو. اجيو معنا. بسم الله. كما كتشوفوا هنايا كاينه واحد كروسه ديال الناس المعاقين. كما كتشوفوا شي واحد جا مسكين ما كيقدرش كيخرجوه واقيلا بهاد الكروسه. وهذا كاين هنايا هذا الداربوز هذا كما كتشوفوا هنايا موطي، ما عرفتش شنو فيه. وحتى الصندوق هنايا كاين الصندوق هنايا، الا بغيتي تحط الفلوس شي بركة هنايا كنحطها هنايا. هاد الشقة ديالو ما عرف عامر ما عرف خاوي، خاوي ولا عمر. هادي باش كيساهموا الناس، كيساهموا بشي بركة هنايا. هذا الاخر هذا، وهذا الدربوس هنايا. شوفوا شنو من هنا خاي احمد. انت شوف لاتين شوفوا دابا خاي احمد غيورينا منين كيجبدوا التراب بواحد الطريقة. دايرين واحد انا واخا بان ياك اخي. واخا هانتوما عاملين هنايا هاد ياجوره، هاد لاجوره هادي كيخرجوا بها التراب. خرج اخي احمد هاد التراب هذا. اخي احمد هنايا الصالح هاد التراب هذا ولا كيدهنوا به الناس اللي عندهم الزيارة. هذا السيد هذا كيزوروه، كيكون عندهم متابعين جدودا. ياك كيزوروه. هو صالح هاد التراب هذا، ما عرفناش واش هنايا الصالح، واش نبروده ولا نبوزلوم ولا لا اللي مشعوط، اللي مشعوط ياك، كيكون مشعوط كيدهنوا به، اللي مضروب ولا مجنون ولا كيفاش كيدهنوا له بهذا التراب هذا، وكيعمل البركة وكيحضر بالبركة كما كيقولوا. احمد هو كيجبد هذا التراب هذا، صيفطيناه مع الناس حيت حنايا جينا على غرض اخر، جينا على سخره اخرى، جينا نهزو شوية ديال الزيتون من هنايا بشي واحد، ولهذا صيفطوه معنا الناس، قالوا لنا جيبوا لنا هذا التراب هذا في داكم من هذا السيد، التراب والماء. دابا هاد البلاصة هذه هي اللي كيجبدوا منها التراب الاخوان، بالنسبة للناس اللي كيحتاجوا التراب هذا. يلاه خليكم معنا باش نمشيو نعمروا الماء عاوتاني. دابا باش نمشيو للبير نعمروا الماء عاوتاني، اجيو معنا. ها البير فين كاين، هذا هو البير حدا هاد الشجرة هنايا ديال الكرموس، غادي نعمروا الماء منه عاوتاني. ها خاي احمد كيعمر الماء عاوتاني. هذا الماء خاي احمد تا هو فيه البركة ياك. تا هو هذا كتشربو ولا كتدهن به؟ كتدهن به ولا كتشربو؟ هو كيجرب به الشفاء. المهم كدير النية والكمال على الله. صافي داكشي اللي كاين. هذا ما كما كتشوفوا واحد المنظر رائع هنايا تبارك الله ما شاء الله. نطلعوا على البير. تبارك الله عامر، الله إلا عامر. تحية خاي أحمد، قدم شي تحية للمشاهدين. الله يحفظك، بارك الله من العواشر داير هذا رمضان. المشاهدين ديالنا عواشر مبروكه، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. و دير الحريره بزاف. الحريره اخي احمد قال لك العام تبقى غالية، حيت الربيع غالي، الربيع ما كايناش. غالي اخي. القبيطه الربيع 3 دراهم، وصلت 2 العروش. اش من 3 دراهم؟ وصلت واقيلا 5 دراهم نهار 3. ياك؟ اه، القبيطه الربيع. صافي، دير بلا حريرة. ديروها بلا ربع. نديروها بلا ربيع حنا، اش ما غير عندنا فيها. لا. ونديروها لا لا، مسكين. نديروها على الصبه، ما فيها حتى حاجة كاع. هادشي هذا الشعير. يلا الاخوان، نكونوا قدرنا نوصلوا لنهاية هذا الفيديو. الا عجبكم ما تنسونوش ب like، partage. الله يحفظكم، تحياتي لكم وتحية للناس ديال هذا الدوار صافوهار ولا الدار، المهم صافوهار ياك. تحية للناس ديال صافوهار وتحية للناس ديال الدار وشبيكات ديبو، المهم ناس واكير، وتحية للناس المداشر كاملين هنايا، طلعت المنجرة من السب. تحياتي لكم الناس القله، الله يحفظكم، السلام عليكم.